هروح بقى لخبر تاني مهم جدا عن الاخ مرسي. الاخ مرسي النهارده في تقرير مهم الحقيقه منشور عن حياته في السجن. عجبني قوي انه يعني الحقيقه روزا اليوسف منزله ملف كده حياه مرسي في السجن. مرسي بياكل ب 100 يعني حسبتها كده الفطار بتاعه والسحور ب 4000 جنيه في اليوم. يعني اكل وشرب بس، الاكل والشرب غير الحاجات الثانيه. في رمضان ب 120000 جنيه في الشهر. قال لك ايه بقى؟ هو قاعد في مش في سجن بقى، لا ده في شبه استراحه. فيها مبرد او يعني ثلاجه كبيره وفيها مروحه وفيها كوميدينو وسرير، وقال لك الارضيه السيراميك، وقال لك انه هو بيهتم جدا باللحم البتلو والبط لازم يبقى موجود في الثلاجه، وقال لك انه كل يوم السجان ينزل يفتح له الباب عشان ينظفوا له المكان. فالسجان يقول له صباح الفل يا عم مرسي، يقول له لا انا الرئيس، ويقول له انا خليفه المسلمين، وقال لك بيشرب ميه معدنيه، صابون استحمام فرنساوي، المغسله من خارج السجن والمكوى ايضا، كل ده. وطبعا بيحب الباميه باللحم البتلو والرز البسمتي والبط بالفريك والسمك القاروص وكل ده، والطواجن التعابين او السناكس. دي انواع الاكل اللي بيحبها الاخ مرسي على الفطار والسحور. بمناسبه مرسي، النهارده مكتب مكتب ناين بيدفورد الدولي للمحاماه بانجلترا طلع تقرير خطير جدا بيقول فيه انه مرسي تواصل مع الظواهري من اجل توريد 3000 ما يسمون بالمجاهدين من الارهابيين يعني لسيناء. والتقرير منزلاه جارديان الحقيقه، وده بيؤكد ما نقوله كل يوم. لو الاخوان استمروا في حكم مصر والله العظيم كنا هنصبح الصبح مش هنلاقي مصر. كنا لقينا زي الخطه بتاعت كونداليزا رايس وديك تشيني والامريكان والاسرائيليين متقسمه، وهم بايعين سيناء وبايعين كل حته في مصر. عايز اروح